قالت لك السيدة ارتفاع الاسعار، ما شنو تقولوا انتم في 10 سنوات؟ انا نعطي مثال بسيط. مسؤولون على ارتفاع الاسعار. بلاتي، حنا لسنا مسؤولين على ارتفاع الاسعار. ارتفاع الاسعار ديال اللحم شحال تدير اليوم عباد الله؟ ما بين 120 حتى ل 140 درهم. شحال كانت تدير في العهد ديال حكومة العدالة والتنمية، لا الاولى ولا الثانيه؟ ما بين 60 درهم و70 درهم. والمصيبة ماشي هي انه مرت من 60 و70 ل 120 ولا ل 140، المصيبة هي ان هذه الحكومة صرفت اكثر من 30 مليار ديال الدرهم، عطاتها الفراقشيه وهلكات القطيع الوطني وخلتنا بلا عيد، وتنخلصوا اللحم ب 120 و 140 درهم. اذا شنو بغيتوا من العدالة والتنمية؟ اللحم في الوقت ديالها كانوا ب 60 70، الخضر كانت في الوقت ديالها. هذه الحكومة سنتين ديال التضخم ديال 6.6 وديال 6.7. هذا التضخم تيجي رئيس الحكومة تيقول لك هذا العام كاين 1%، 1%، ولكن فين هي ديك 6% و7%؟ راه دخلات في القفه، ما تراجعناش. اذا ما تقول لياش حزب العدالة والتنمية والقضية ديال ارتفاع الاسعار. اكثر مسبب للغلاء الاسعار الان هو التحرير ديال المحروقات وغلاء المحروقات اللي انتم جزء من كتحملوا جزء من المسؤولية. غنبداو ندوروا في حلقة مفرغة، وانتم انا قلت بانه ربما نخليوها لحظة اعتراف بوح وتحملوا جزء من المسؤولية. لا، ما غنبوح لك، ما غنعترف لك. علاش غادي نبوح لك ونعترف لك؟ نعترف لك بشي حاجة جريمة انا ما دايرهاش. علاش؟ لكن كان خطأ. بلاتي، دائما يكون خطأ. اصلاح صندوق المقاصه هذا ما كنتحدثوش ثانيا على هذا الجانب، هذا الشق سيدي نفترضوا شجاعة سياسية. المقاصه الاجراءات المواكبه. استراتيجي نفع الوطن ونفع المواطنين والمواطنات، نفع الموظفين والموظفات واجورهم ما زالت مضمونه، نفع الاستثمارات العمومية اللي جالسين تتقولوا بانه اصبحنا نتوفر على البنيات التحتية العالمية باش تمولات، نفع الدعم الاجتماعي المباشر. تتبقاو شادين بتحرير اسعار المحروقات. بلاتي هذه غتشوفوا مع الحكومة، ياك دابا الحكومة بلاتي نقولوا الاسعار ديال المحروقات عندها اثار على المواد الغذائية، باش بالنقل الوسيلة الوحيدة، ما كاينش شي حاجة اخرى. طبعا النقل الحكومة تتقول لك دعمات النقالة كاملين، دعمتهم باش ما يزيدوش على المواطنين. معنى هذه الحكومة ضعيفة وفاشله، دعمت النقالة وغير قادرة على مراقبة الاسعار. مني تتقول لي انت دعمتي النقالة باش ما اذا لماذا تحمل التحرير؟ وحتى حنا كنا تنديروا هذه القضية ديال الدعم ديال النقالة، لان كاين فرق ما بين واحد السيد ولا واحد السيدة تستغل السيارة لشانها الخاص، وما بين النقل العمومي سواء ديال البضائع وديال الاشخاص. هذا يدعم، وبالتالي ما تحملش المسؤولية للعدالة والتنمية، حمل المسؤولية للحكومة التي دعمت. انا لا احمل التي دعمت اي شخص اي شيء، انا اتفاعل معك وانقل وجهه نظر اخرى. ضعيفة امام اللوبيات.